السلام عليكم. اليوم غادي نحاولوا نخدموا على زيتا كما كنا شفنا في الاول. راه لي زوبجي ديال الباز دو دوني اكسيس نقدروا نلقاو لي طابل لي روكيت لي فورمولير. دابا on va passer à la création des états. بالنسبه لي زيتا قلنا ils vont permettre l'impression d'enregistrement selon une présentation qui aura été définie préalablement. يعني لي زيتا كيمكننا باش نطبعو المعلومات اللي مستوطين في لي طابل على حساب واحد لا بريزونطاسيون اللي كنديروها حنايا ديجا كيما غادي نشوفو. كوم كنا في لا كرياسيون ديال لي فورمولير، لا ميم شوز بالنسبة لي زيتا. اي ايتا عندها اون سورس، سوا طابل سوا روكيت. كل état عندها plusieurs méthodes de création. يعني كاين création état automatique، étiquette، état vide، assistant، création état. غنحاولوا نشوفوا étape par étape. غنشوفوا la première méthode، نسيليكسيوناي واحد لا طابل par exemple لا طابل بيرو ديما خدامين على لا باز دو دوني ديمو. سي بون. دونك اون فوا كنسيليكسيونيو لا سورس دركنا على état هنايا كتكري لنا l'état automatiquement. يعني عندنا هنا تو لي بيرو اللي كاينين عندنا. دونك هنايا باش نشوفو هاد ليطا كتلاحظوا هنايا راه كاين واحد لي تخي هنايا بحال يعني في الاكسل ولا في الوورد اللي كيبان لكم، يعني هنا لا ليميت ديال كل باج. نقدروا نرجعوا للمود كرياسيون. هاد المود كرياسيون هو هذا شنو كيبين لنا باش نقصوا شويه لا لارجور ديال هاد ليطا باش ما يبقاوش لي زوطر انفورماسيون يعني ما ينقزولناش لصفحه اخرى. نقدروا نقصوا ديريكتومون من هنايا يعني اوتوماتيكمون. نسيليكسيونيو تو لي شون، نقصو هنايا شويه لا ميم شوز بالنسبه لهنايا. نقصو هاد اللارجور ديما هادو في اللتا، حاولوا تنقصوهم باش ميبقاوش يعطيكم صفحات خاويين. سي بون. كيما كتلاحظوا هنايا عندنا ليطا عندها بليزيور سيكسيون ولا بليزيور بارتي. كاين عندنا لونتيت ديطا، لونتيت دو باج، لو ديتاي، لو بيي دو باج اي لو بيي ديطا. كاينين دوطخ اللي غنشوفو من بعد جروب، يعني كان عندنا نديرو جروبمون غنقدرو نشوفوهم من بعد. المهم هاد لابارتي كتبان في الصفحة الأولانية في ليطا، يعني لابارتي الأولانية. غادي نلاحظو هادشي مباشرة حيت نديرو مود aperçu avant impression كما كتلاحظوا هنايا. سي بون. ها ليطا ديالنا عندنا اونتيت ديطا لي بيرو. سي بون. كاين التاريخ، كاين الساعة، هادو دي زانفورماسيون. هنايا كاين لو نومبر توتال ديال هاد لي بيرو. سي بون. عندنا لو بيرو 3 بيرو بار لين، جوج مونطريال كيبيك اكسيتيرا. سي بون. غنحاول نرجع باش نشرح دابا. هنايا لونتيت ديطا، هذا لونتيت دو باج، هذا التكست اللي كيبان في كل باج، هذا لو ديتاي، وهذا لو بيي ديتا. سي بون. هاد لونتيت ديتا كيبان في الصفحة الأولانية. ملي كنقولو ان ليطا يعني تقدر تكون عندنا واحد ليطا فيها بليزيور باج، ديزين، 10، 20، 30 باج. سي بون. هذا كيبان في الصفحة الأولانية لونتيت ديتا. سي بون. لو بيي ديتا كيبان في الصفحة الأخرانية. إلا كانوا عندنا 10 د لي باج غادي يبان في الصفحة الأولانية، غادي يبان في الصفحة ديزيام 10 نيميرو 10. سي بون. لونتيت دو باج، لونتيت دو باج يعني في كل صفحة، في كل يعني في هاد 10 د الصفحات هاد لونتيت غيبان في الصفحة الأولانية والثانية والثالثة حتى الديزيام باج. هاد لو ديتاي هو لو كونتوني، يعني علاش كان هذا هو لو ميليو ديال لا لو كور ديال ليطا. يعني هادو هما لي زون دو تكست لي اون غولاسيون مع لا طابل، يعني هادو هما لي شون ديال لا طابل. هذا لو بيي دو باج. لو بيي دو باج كيبان في كل باج، راه كيبان هنا باج سير باج، يعني الا كان عندنا واحد على 10، جوج على 10 اكسيتيرا. سي بون. وديما كيما تلاحظوا تشوفوا لا ليزون هنايا. هنايا كيما كنا كنشوفوا
la liaison, la source, c'est l'état bureau. C'est bon? Vous pouvez enregistrer l'état et نسميوها état bureau, état du bureau. C'est bon? هذه la première méthode.